كونكتي موجودة كيكة بال qualité هذيك، وتجيب رمضان تحطه في بلاصته وما تهبطوا الا بالاضطرار، مع سامحني الحقيقه. ما لعبش في نفس المكان اللي لعب فيه بالرمضان، يعني هو لعب. اي، من الاول معناها راهو مش قاعدين نقولوا المدرب، يعني الحقيقة المدرب يتحمل جزء لانه اليوم سبعة ثمانية ملاعبيه ما فماش في الماتش. اما زاده انا مخطر بالنسبة لي كيفاه sélectionneur و staff كامل يخدم ما يلاحظش انه فما ملاعب ينجم يبدل لك ماتش، فما ملاعب ينجم يعطيك هذيك الكل. معناها شفت السهولة في بالك كيفاش يتعدى un contre un، كيفاش نرجع لك شويه. في بالك انت وقت جربوا تونكتي، وقت جابوه من سلتيك، جربوا في ال éliminatoires تاع ال coupe du monde ولعبوا على اليمين، عطى 20 دقيقة ولا 15 دقيقة على اليمين. وقعد هكاك. وقعد هكاك، ما جربوش. هو حتى في ال match amical ما جربوش. اللي هو من احسن الملاعبيه في سلتيك، يلعب في ال coupe d'Europe، يلعب في ال Europa League. ماتش اللي نحكيو عليه ضد روما لعب مقابله كبيره. معناتها عندك واحد qualité هكايا. وحسب الاداء هذا يا خالد، normalement ما نتصورش سامي مش باش يعطيه فرصته، مش باش يلعبه. يعني normalement اللي ظهروا تونكتي يعني ما ينجم الا اللي يفرح المدرب وينجم اما رياض يعاود عليه. احنا ما قلناش ما يحبش يا رياض، ما قلناش ما يحبش. انه يهبط كيفاش ما لاحظش؟ يهبط بالرمضان جناح، ما زاد غريبه. احنا كنا نحكوا على التشكيل.